بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم. Donc اليوم غادي نحاولوا نديروا le cinquième chapitre, le dernier chapitre de la première partie اللي هو la concentration ديال les entreprises. اشنا هما الاهداف ديال هذا le cinquième chapitre. إلا كملت la présentation خصنا نكونوا قادرين نعرفوا اشنا هو la concentration ديال les entreprises, نعرفوا les objectifs ديالها, نفرقوا بين لي تيب ديالها ولي فورم ديالها, ونعرفوا شنو هما لي زافونتاج لي زانكونفينيون ديال هاد لا كونسونطراسيون. مي قبل ما نبداو حنا هاد الدرس ديال لا كونسونطراسيون ضروري نديرو واحد ان بتي رابيل, واحد التذكير مختصر ديال لو 4 شابيتر اللي هو لا كرواسونس ديال لي زونتربريز. قلنا بانه لا كرواسونس ديال لي زونتربريز هو ازدياد الحجم ديال الشركات, يعني مثلا من une petite entreprise une grande entreprise dans le temps, مثلا من تي بي او في 1960 تل grande entreprise في 2002. هذا الازدياد ديال الحجم قلنا بانه كيبان بزاف ديال لي زانديكاتور, المؤشرات, لي زانديكاتور كونتيتاتيف كوم باغ اكزومبل لو شيفر دافير اللي يمكننا نحسبوه. لو شيفر دافير ولا المبيعات ديال تي بي او تري بوتيت انتربريز ماشي هما المبيعات ديال غروند انتربريز. لو نومبر ديال لي كليون ديال تي بي او ماشي هما لو نومبر ديال لي كليون ديال لي غروند انتربريز. لو نومبر ديال لي زيموبيلياسيون لي ماشين ديال تي بي او ماشي هما لو نومبر ديال لي غروند انتربريز. لي زيفيكتيف, الناس اللي خدامين في بوتيت انتربريز ماشي هما لو نومبر ديال لي زومبلويي اللي خدامين في غروند انتربريز. هذا بالنسبة للتعريف ديال لا كرواسونس ديال لونتربريز ou les indicateurs qualitatifs et quantitatifs. Les indicateurs qualitatifs, par exemple, la structure, مثلا إلا خدينا la structure البنية ديال une très petite entreprise ماشي هي البنية ديال une grande entreprise. كتلقى مثلا هذيك كدير une structure hiérarchique, والأخرى يمكن دير une structure matricielle ولا une structure par projet ولا quelque chose comme ça. يعني غادي يكون عندنا واحد لو شونجمون ديال لا structure, وهذا لو شونجمون ديال لا structure كيبين بانه لونتربريز راه دارت لا كرواسونس. قلنا اوسي بالنسبه لهذا الشابيتر هذا بانه لونتربريز اللي كتقلب دير لا كرواسونس النمو يمكن دير اون كرواسونس انترن ولا كرواسونس اكسترن ولا او هما معا. لي مود دو كرواسونس, الكرواسونس اشنا هو الفرق بين الكرواسونس انترن والكرواسونس اكسترن؟ هو الكرواسونس انترن باش نختصروا هذا باسكو ما غاديش ندخلوا لي ديتاي, اللي بغى يشوف لي ديتاي يشوف لا فيديو على لا كرواسونس لا لو 4 شابيتر, كوم سا غادي يفهم مزيان لا كرواسونس ديال دي زونتربريز. باش نختصروا لا كرواسونس انترن هو لونتربريز كتبدا من الزيرو, ما كتشريش شي حاجه موجوده, يعني مثلا كتشري شي ايموبيليزاسيون جديده ولا كتبني لوزين جديد, شي معمل جديد باغ اكزومبل, ولا كدير شي ايموبيليزاسيون راسها, ايموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بور ايل-ميم اكسيتيرا. لا موداليتي اللي هي معروفه بزاف بالنسبه لا كرواسونس انترن سي لانفستيسمون. لا كرواسونس اكسترن العكس ديال لا كرواسونس انترن, ماشي افيك سي بروبر ريسورس, وانما كتشري شي حاجه ديجا موجوده اللي هما لي زونتربريز. يعني عوض انها هي تبدا من الزيرو, لونتربريز الا دارت لا كرواسونس اكسترن راه كتشري شي اونتربريز ديجا كاينه, ديجا فيها الخدامه ديالها لي زيموبيليزاسيون لي ماشين. وهذا كيبان بانه لا كرواسونس اكسترن سريع جدا على لا كرواسونس انترن. دغيا غادي نرياليزيو هذيك لا تاي كريتيك اللي كنا هضرنا عليها في الشابيتر نيميرو 4. لي زوبجيكتيف ديال هاد لا كرواسونس هادو قلنا بانه عندنا بزاف ديال لي زوبجيكتيف, وغادي نشوفوا اونكور شي وحدين اوجوردي بالنسبه لا كونسونطراسيون. مثلا لونتربريز غتقلب على لا تاي كريتيك, لي زيفي ديكسبيريونس, لي زيكونومي ديشيل, لي افي سينيرجي اكسيتيرا. تعاريف ديال هادو كاملين يمكننا نشوفوهم, راه شفناهم في لا كرواسونس في لو 4 شابيتر.
نبداو دونك على بركة الله لو 5e chapitre اللي هو لا كونسونطراسيون. واول سؤال اللي خصنا نجاوبو عليه هو اشنا هي هاد لا كونسونطراسيون. باش نعرفوا اشنا هو لو فينومين ديال لا كونسونطراسيون غادي ننطلقوا من هاد ليكزومبل هذا. كما كتشوفوا nous avons plusieurs entreprises بزاف ديال الشركات. هاد الشركات هادو ils sont contrôlés et détenus par واحد un nombre limité de groupes. مثلا بيبسيكو et P&G. غير هاد الجوج هادو بوحدهم ils contrôlent بزاف ديال الشركات. مثلا KFC, Pizza Hut, Pepsi, 7-Up, Lay's, Tide, Pringles, Oral Crest, Gillette, Head and Shoulders, Pantene, Boss, Lacoste. كاملين هالشركات هادو راه كنعرفوهم او نيفو دو ماروك، يعني لي برودوي ديالهم كيتباعوا هنا في المغرب. وهاد الشركات كاملين اي دوطخ ils sont contrôlés uniquement par جوج ديال لي جروب. يعني ils se sont concentrés sur la main ou bien les mains ديال جوج ديال لي جروب à savoir PepsiCo et P&G. يعني هاد لا فوتو هادي كتبين لينا لو فينومين ديال لا كونسونطراسيون. كيفاش دونك غادي نعرفوا هاد لا كونسونطراسيون هادي؟ سي sur la base donc ديال هاد لا فوتو اللي يلا شفنا يمكننا نعرفوا la concentration comme suit. La concentration des entreprises, c'est un phénomène, c'est un processus par lequel le nombre des entreprises d'une branche ou d'un secteur d'activité diminue. يعني عوض يكونوا عندنا 4 ديال الشركات كتكون عندنا une seule entreprise اللي كتحكم في هاد الاخرين هادو في 3 ديال les autres entreprises. La concentration des entreprises désigne aussi le mouvement par lequel la taille des entreprises augmente. يعني هاد لا تاي ديال لي جروب اللي كيبقاو كتاوغمونطا لا تاي ديالهم قد ما كيشريو مثلا une autre entreprise. Nous avons aussi c'est un mouvement par lequel des grands groupes se forment à travers le monde qui produisent des biens et services et les vendent dans plusieurs pays. يعني كيادوبتيو la stratégie d'internationalisation. وبزاف ديال هاد الشركات هادو ce sont des entreprises transnationales entre parenthèses. دابا السؤال الثاني هو اش ما الذي يدفع الشركات باش دير لا كونسونطراسيون، باش يديروا لا كونسونطراسيون. nous avons الدوافع الداخليه وهادو كيتعلقوا بلي فورس ديال لونتربريز. يعني une entreprise مثلا اللي عندها دي ressources financières excédentaires شاطين عندها الفلوس يمكن تقلب انه تشري d'autres entreprises وبهذا يتم la concentration. Nous avons la vision et les ambitions et les stratégies adoptées par les dirigeants. كاينين لي ديريجون المسيرين ديال الشركات اللي كيقلبوا يديروا لا كونسونطراسيون باش يرياليزيو ce que l'on appelle la masse critique، باش حتى واحد ما يحقرش عليهم في المارشي. يعني كلشي كيقلب باش يكون كبير باش ما يحقروش عليه الكبار. سا entre parenthèses. الدوافع الخارجيه كتتعلق بلي زوبورتونيتي et les menaces ديال l'environnement. يعني مثلا nous avons l'ouverture des marchés، يعني ولات عندنا la mondialisation، l'ouverture ديال لي مارشي يمكننا نستغلوا هاد الظرفيه هادي باسكو غادي يكون عندنا l'augmentation ديال اش ديال لي كليون. كاينين لي كليون المغاربه، لي كليون التوانسه، لي كليون الجزائريين، لي كليون السبليون اكسيتيرا. يعني غادي نستغلوا هاد l'augmentation ديال لي كليون. وفي نفس الوقت كتكون عندنا دي مناس avec la mondialisation كيكون عندنا لو نومبر ديال الكونكورون كيطلع، يعني غادي يدخلوا حتى المنافسه الاجنبيه غتدخل. سي بور سولا لا كونسونطراسيون ا بور اوبجيكتيف، عندها لوبجيكتيف انها تسيزي لي زوبورتونيتي، تستغل الفرص اللي كتعطى ليها لونفيرونمون و تيفيتي لي مناس. مثلا
المناس ديال l'intensification ديال la concurrence etc. السؤال الثالث هما ما هي الأهداف وراء لا كونسونطراسيون؟ علاش لي زونتربريز خصهم يتكونسونطراو كيقلبوا على يديروا لا كونسونطراسيون؟ أول هدف هو conquérir de nouveaux marchés، يعني l'augmentation ديال الشيفر دافير اي لا تاي كريتيك، يعني كلشي كيقلب يكون كبير باش حتى واحد ما يهقرش عليك في المارشي. Nous avons élimination de la concurrence. شنو هي élimination de la concurrence؟ هو إلا شرات مثلا une entreprise شرات لا concurrence ديالها، وإلا عقلتو مزيان راه كنا هضرنا على l'intégration horizontale، وهذه aussi il s'agit de la concentration horizontale. يمكن تقلب l'entreprise كيقلبوا aussi باش يغارونتيو، يعني garantir l'approvisionnement des matières premières et distribuer plus facilement leur production à travers bien sûr l'intégration en amont et l'intégration vers l'aval. هذه سميناها l'intégration verticale et aussi on parle aussi de la concentration verticale. عندنا aussi la diversification ديال les risques، diversifier le risque. علاش؟ باش الا ما ربحتيش في واحد الدومين باغ اكزومبل تربح في الدومين اخر. الا انت في الدومين ديال لاغريكولتور وشريتي اون انتربريز في الدومين ديال الديستريبيسيون، وشريتي وحده في الدومين ديال لوتيلري، وشريتي وحده مثلا في الدومين ديال بي تي بي باغ اكزومبل باتيمون اي ترافو بوبليك اي كونستركسيون، الا ما نجحتيش مثلا في واحد الدومين داكتيفيتي استراتيجيك يمكن تربح في ان اوتر دومين داكتيفيتي استراتيجيك، وهذه كتسمى ce que l'on appelle une concentration conglomérale كما غادي نشوفوا في les formes ديال la concentration par la suite. Donc cette présentation touche à sa fin، يعني كما شفنا دابا درنا définition ديال la concentration ودرنا les objectifs ديال la concentration ou les causes qui poussent les entreprises à se concentrer. Par la suite, nous allons voir اشنا هما les formes ديال les concentrations.